هذا القصية ذا أهداء مني للمنطقة وصراحة بصفة عامة، وصراحة المنطقة تستاهل. فأقول أبدأ بذكر اللي رفيع والأشياء، الكل يفنى والبقى دايم له. والثانية أبدأ قصيدي بعنوان العمر فرصة بالوفاء نستغله. الله خلقني بعز الأوطان جازع، كل الثناء والحمد والشكر لله. لو توزن الدنيا بقسطاس ميزان، جازان ديره يوزن الكون كله. نسيمه الكادي وفل وريحان، وفيه العسل يدوي على كل علة. ونخدت لك فنجان من بن خولان، من دلة يسوى لها ألف دلة. أطلع قصي ومر بديار غزوان، أهل الوفا يسعد منهم هلله. أطلع قصي ومر بديار غزوان، أهل الوفا يسعد منهم هلله. ديرة بن الغازي جبال وديان، حبه جذب قلبي من أقصاه تله. واطلع جبل منجد وفيفا وطلان، واطلع جبل منجد وفيفا وطلان. واللي غريب يجهل الدرب دله، ومر وادي بيش واطلع لزهوان. ولو قضيت بها العمر ما تمله، وان جيت الجبال الحشر طل حلوان. فلت حجاج ويسعد اللي وصله، جبال الحشر مثل الصلاله. بعومان يزهر نباته والسحايب تظله. من لا مني في حب جازان غلطان، نعم احبه حب مخلص وجله. جازان مثل الطفل يكبر وله شان، ومن يجهل التاريخ يقرا سجله. هنا الكرم، هنا التواضع والانسان، وهنا الشجاعه والثقافه جبله. هنا البحر يموج لولا ومرجان، وهنا الجبال الشامخات المطله. وهنا الجمال الواقعي خير برهان، يلي تدور الحسن هذا محله. هنا مصر، هنا اوروبا ولبنان، واجمل سياحه عندنا مستقله. هنا مصر وهنا اوروبا ولبنان، واجمل سياحه عندنا مستقله. وهنا الصبايا اجمل من ورود بستان، خذنا لحلا والزين دقه وجله. ما ادري اقول اغصان او اقول غزلان، كل يقول لي رضاه على اللي اقوله. وهذا انا وانتم هلي اهل جازان، تقديركم شعري عجز ما وصل له. وصلاة ربي عد ما هل الامزان على النبي المعصوم من كل زله. سلامة.